متاكدة 100% بانك باغا تعاودي داكشي اللي قلتي لي قبيله؟ Oui. يعني تتحملين مسؤوليتك؟ Oui. كيفاش غتبدا العلاقة ديالك مع راجل عمتك؟ شنو، شحال في عمرك يا ليلى؟ 21 عام. 21 سنه. انت عندك قصة غريبة جدا. Oui. الناس كيخطفوا الرجال لصحاباتهم، انت خاطفه راجل عمتك. Oui. قول لي كيفاش طرا، عاودي لي من الاول، حيت انا راكي عارفه في الواتساب ما قدرتش نسمع كل شيء، دوك les audios ما قدرتش ندير. عاودي لي من الاول. المهم في الاول كنت عمتي عادي، دوزات عرسها، داكشي عادي. هاد عمتك شحال في عمرها؟ 31 عام. 31 سنه، وراجلها؟ 28. 28. شحال هادي باش هما مزوجين؟ مزوجين دابا هادي عامين. هادي عامين، يعني هاد عمتك 2014. هاد عمتك نهار 25 فيها. وقتاش؟ شهر 9 نهار 25. شهر 9 نهار 25 سبتمبر 2015 تزوجات عمتك. لا، 2014. 2014، يعني تقريبا 3 سنوات. كتمشي عندهم للدار وكتشوفيهم؟ Oui، كنمشي ماشي كنمشي للدار بزاف، المهم كنت كنتلاقى معاه ماشي في دار عمتي. المهم اول يوم انا جا عندي بحال شي اي واحد باغي نمرتو مع شي بنت. ما يمكنش زعما راجل عمتك، هذه عمتك وغيزعم عليك هي الرقم ديالك. انا ما فهمت والو، انا جا عندي قال لي عطيني نمرتك، قيدتها ليه، ما فهمت والو، بقيت مصدومة ما فهمتش. المهم عطيتو نمرتي. واحد النهار كنا خارجين حنا وعائلة، وكانت معايا ماما وبابا داكشي، وكان معنا هو. ذاك النهار فاش خدا نمرتي بقينا بجوج في الكافي جالسين. خدا نمرتي. درت مورا واحد 3 jours هكاك عيط ليا. بقينا كندويو عادي، ça va بخير هذا. المهم قال لي كتعجبيني وكذا، تعرف عليك. ما تلاش ملي قلت صواب، ما نكذبش عليك، انا كان عاجبني. في الاول كنت مخلوعه وحشمانه. المهم من بعد جاني عادي، حيت اصلا جاني في نفس ال style ديالي، وباقي صغير وزوين وداكشي اللي كنبغي. ولكن راه راجل عمتك هذا. Oui، هذا هو ال problème اللي عقدني في حياتي. المهم كملي ليا. ما كنتش دارني بزاف، ولكن شوية كيقلقني. حيت قبيلة باش يمكن الا بقيت عاقل قلتي لي بانك انت ما نادماش على هادشي اللي داير. ما نادماش، ولكن مرة بنادم فهمتي شوية كيتفكر. عاودي لي، بديتي العلاقة انت وياه ياك، صافي عجبك عجبتي، بديتي كتواصلي انت وياه في واتساب، وعمتك مسكينه ما جايبه للدنيا اخبار والو. تقول بقيتي غادية معاه وكتمشي وكتجي، وكيفاش كتمشي عندها للدار ولات عزيزه عليك عمتك ياك؟ كملي. انا هاد عمتي هادي ما عنديش معاني بزاف شي علاقة، ما عنديش مع كنقولوا. المهم انا ما كنتش انا كنت كنتلاقى بيه في كازا، حيت هو ولد كازا. كنتلاقاو في كازا. كنمشي عنده الدار في كازا، حيت هو عنده location، كيمشي لمراكش وكيجي. المهم هكاك شي اللي وقع، بقينا كنتشوفو. ال problème هو اللي كيرجع. دابا قلتي لي بان انت ملي كتجي عندك عمتك تزور الاب ديالك اللي هو خوها، ملي كتجي عندك من الدار انت كتستغلي الفرصة وكتمشي عنده. Oui. ومؤخرا ولا كاره عمتك، ما بقاش باغيها، ومسكينه هي ما عرفاش السبب، كتجي تعاود لك. مؤخرا ان عمتي كتجي كتقول لنا في الدار مبدل عليا، وكاينه شي وحده لدرجة انها واحد الخطرة ضربات ليها واحد السيدة الكارطه. قلت لها عندكم الناس من الدار كتعرف راجلك. وانا انا دويت وقلت لها واحد ma cousine. فهمتي، باسله شوية وداكشي، قلت لها يمكن تكون هي حيت كدوي معاك كتعرفوا à l'époque. فهمتي باش من دابا انت بغيتي تطلعي ال niveau وقلتي لي بانك باغا انت وياه، يعني انت وراجل عمتك. Problème المشكل دابا هادي دابا المرة الاولى فاش نعست معاه، الثانية، الثالثة déviergeاني. Déviergeاك راجل عمتك. دابا انت قلتي لي بانك وليتي كتبغيه، هو كيموت عليك. Oui، كيبغيني. ودرجة انني وليت كنغوت عليه وكنقول ليه سير عندها ودوي معاها، راه غتشك في شي حاجة وغنوقعوا في شي problème كبير. دابا اللي بغيت نفهم بانك بغيتي تطلعي ال niveau، يعني انت وراجل عمتك بغيتو تعيطوا لعمتك وتعترفوا لها بانه جا معاكم علاقة حب. oui، حنا كنا غنقولوا لها، كنا ناويين نصيفطوا واحد ال message وغنقولوا لها فيه، وانا كنت ناوية صافي نمشي لكازا ما بقيتش نبان حتى المشكل. تعطيني الرقم ديال هذا السيد ديال راجل عمتك؟ يكون فايق دابا؟ نقدر. عطينا الرقم ديالو. الو. الو، السلام عليكم، كي داير؟ نعم اخاي. كي داير اخو استاذ، لاباس عليك؟ الله يحفظك ليا اخويا، كلشي مزيان. كل مبروك عواشر. شوف سمعني مزيان، انت على واحد الله يحفظك ليا اخويا. مبروك العواشر. انت دابا دايز في واحد البرنامج مباشر كيتفرج فيك ازيد من 17,000 مغربي، هو مديور للاعترافات، والسيدة اللي عيطات باش تعترف عطات واحد الاسم مستعار غادي نسميوها ليلى، انت غتسمع الصوت ديالها دابا. عندك واحد الاعتراف شوية خطير، السيدة اللي معترفة انت غادي تسمع الصوت ديالها وغادي تعرف. المطلوب منك حاجة وحده، غادي نعطيك اسم مستعار سميتو سيمو، انت غنسميك سيمو، والسيدة اللي غتسمع الصوت ديالها غادي نسميوها ليلى، صافي؟ فهمتي معايا دابا استاذ؟ فهمت. وباش نلخص عليك القصة، انت مزوج ياك؟ نعم مزوج، وانت في علاقة غراميه مع واحد السيدة وحده اخرى من نفس العائلة ديال المتزوجة ياك؟ ها هي غندوزها لك، بقى معايا. الو. الو. زيدي لي في الصوت ديالك ليلى، ها هو السيمو معاك. الو. الو. oui ça va؟ ça va الحمد لله. عرفتي شكون اللي معاك دابا؟ نعم. عرفتي شكون اللي معاك؟ ما عرفتش شكون معاك. عرفتي هاد السيدة هادي؟ قول لي السيمو. نعم اخويا. ما عمرك خفتي بان الزوجة ديالك اللي هي عمة هاد البنت تعاق بكم؟ لا زعما ماشي كدير l'attention ديالي وصافي، هادشي اللي كاين. الى متى غتبقى؟ زعما اصلا عشان هادشي خلاني دارت لي الثقة ديالها هي، واش فهمتي ولا كتثق فيا بزاف؟ وكتثق فيك بزاف تنوض تنعس مع بنت خوها؟ عادي انت براسك غتعجبك دريه صغيرة ولا غتفهم، هادشي راه حاجة باينة عادي في هاد الخصوص، فهمتي ولا لا؟ مازال ما فهمتش. يعني دابا انت مزوج السيدة، يعني حيت هي عندها 31 السيدة والدريه عجباتني، واش فهمتي؟ دابا يعني تقدر اي واحد يقدر يكون مزوج وباقي jeune صغير، فهمتي ولا لا؟ غادي يقدر تعجبو دريه، راه ماشي تقدر تزعم غدير شي حاجة. هي واخا صعيبة من العائلة ديالها، ولكن ما باش نقول لك ما الشيطان المغربي اخويا. ما فكرتوش في السيدة زعما ملي غتسيق الاخبار؟ الصراحة زعما داكشي ما فكرتش ليه، واش فهمتيني ولا لا؟ داكشي خلي درتو من ورايا. وهاد السيدة هادي اللي ديفيرجيتيها هادي واحد شي اشهر ولا ايام، هاد السيدة هادي بنت خوها انت ديفيرجيتيها، شنو غادي دير الحل اللي غادي دير معاها؟ شنو ندير الحل؟ الحل نسولك تقول لي الحل من الاحسن، حيت انا اللي عاودت لي ليلى قالت لي بانك مستعد انت وياها كتبغيو بعضياتكم تمشيو عند عمتها اللي هي الزوجة ديالك وتقولوا لها ها شنو طاري ها شنو طاري. نقول لا زعما ما عنديش مشكل، يعني اللهم نقول لها وتعرف، ولا نبقى ديما غادي نكذب عليها وديما، واش فهمتيني؟ تقدر تكعى واحد شوية، ولكن من بعد غتقبل شي وغادا تعرف، انا ما تقبليش زعما. المهم انا غادي ندير واحد الحاجة مزيانه، درت واحد الغلط وبغيت الغلط ندير شي حاجة ما احسن، واش فهمتي؟ يعني شي ديك السيدة ما بغيتش نضيعها. يعني واش باغي تجمع العمه مع بنت خوها؟ ما فهمتش اش غادير الحياة هي تقدر طيح شي مواقف عمرك دابا في حياتك تقدر طيح شي حاجة شكون عمرك ما حسبتي لها، ولا عمرك درتها فيك، ولا كتجي كتعايب ولا شي حاجة تقدر طيح فيها، لازم كتقدر دير شي حاجة، ما تقدرش تكمل شي حاجة اللي ما مزياناش، واش فهمتيني؟ شنو في نظرك نعيطوا للزوجة ديالك دابا؟ للزوجة ديالي دابا. الاخر قطع ما قدرش يواجهها. مشاكل هادشي هذا طاري. سعدي وفرحي بنت خويا كبرات ودات ليا راجلي. لافونير خشنا الشكر. الدلع راه غالي. راني راح نشري زلابيه.